السلام عليكم، كيفكم؟ انا حمزة رجعت لكم. اليوم عندنا موضوع اليوم رح يكون عن يعني شو دخل Free Fire. رح يكون اليوم عن موضوع اليوم رح يكون عن Adopt Me. طبعا هذا هو نفس الحساب اللي انا كنت فيه، لينك HR. طبعا يعني تذكروا ان انا اعطيتكم الحساب، فيعني جبت كل هدول الاشياء و يعني جبت حيوان، بس ما عندي لا حيوان، لا fly ولا ride ولا نيون ولا اشي. انه عندي شو اسمها السيارة، بحاول ابدل فيها، وعندي هدول حيوانات، يعني ما عندي كثير زي زمان، كان عندي زمان كثير. فشوفوا طبعا هاي غرفة معتز. انا يعني انا اشتريت، انا شو اسمه، استنوا شباب، لاحظتوا انه صار مكتوب 6 days، كان مكتوب بس علامة استفهام، استفهام شيء غريب. فا okay شباب، هلا طبعا شوفوا مصرية 1444. طبعا لسه يعني مش بس هدول، لانه في بالخزنة كمان. خلينا نحط ال mobs فوق عشان اقدر اسوي. okay شباب، طبعا انا حاطط هذا الحيوان اللي بحبه كثير، يعني طلع لي بالبيت هذا، اشتريت هذا طلع لي. ف wow 6 days من زمان. شباب تتذكروا زمان الخدعة اللي بنكون زمان زمان زمان، يمكن من أول ما بلشت القناة، يمكن 2019 2020. وش اسمه، كنا نجي، كان عندي حيوان fly and ride ونيون، أخذته من لميس اللي هو كان إيش، penguin ذهبي. okay، أخذته من لميس وعملت عليه ride ولبسته طاقية وجبت له ال potion اللي بخليه يكبر. وصغرت حالي، لبسته طاقية وركبت عليه، صرت كأنه عندي هذاك القبر اللي كيف بدي احكي لكم، القبر اللي بيتحول للحيوان، بس بدون ما يتحول للحيوان عملتها. اللي ما شاف الفيديو يروح يشوفه من زمان، يمكن بعرفش بس بلفش قديش بسنة 2000، بس لازم دير أنا دايما بحطها بس 12، أكتر من هيك ما بحط. وأجرب هيك ممكن، لا طيب هيك واحد double على الفاضي. okay بس أرقام. okay خليته 12. okay شباب شوية وبرجع لكم. okay شباب رجعت لكم. طبعا في حدا هلا عمل لي trade. okay اكيد ما حقبلها، بس اشوف شو رح يحطوا لي. حل عني يا زلمة، ثواني بنفري. اوه red cat، pink cat، BZ ABC of ايش؟ ما فهمت شو راح احط شغلة. I trade. okay استنى استنى استنى، ما بنبدله. شباب نحط لها هاي ride neon. okay شباب، طبعا خلينا نحط لها هاي legendary، شوف راح يقبل ولا لا. ايش خلينا هحط له اشياء ثانية. خلينا نحط له اياها. طلعوا هاي قديمة وهاي نادرة، نجيب له هاي كمان. هاي لا حبيبي ما يحب good good good. ايش بدي؟ pink cat. وين pink cat؟ هاي هاي. not to you، مو لإلك. Okay, please trade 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 me. okay، عملت لي عملت لي، ما اتوقع انها هي. okay شباب، يا الله عندي gift احسن. هاي كمان والله legendary. استنى حط لها هاي و ride cat ride. okay شباب، حط لها هاي، الا بدها السيارة يا زلمة. طب شباب اكتب اقبل ولا لا؟ اكتبوا لي تحت التعليقات. اختار. عندي احسن احسن. خليني اشوف please. Okay. اقبلي قبلت؟ لا لسه، فكرتها قبلت. قول قبلت والله. يلا يلا يا رب يا كريم، يا رب يا كريم يا شباب. لا حرام، يعني بده ينام. خلينا نوديه على المدرسة على القليلة. شو بدك؟ نحط يا زلمة عندي، ها عندي يا اختي، بدي عندي. طب ها عندي وعندي عندي كل شيء يا اخي. بس ما عندي مخدة، ما بعرف شو فايدتها. استنى اشوف ايش كمان. دقيقة عندي، نشوف شباب هي شو حاطة. نشيل كل هدول. نحط هاي خدمات. نشيل كمان واحدة، نحط هذا الدبدوب الصغير. بعد الدبدوب، استنى شوي، بعد الدبدوب gift. لا استنى خلينا نحط لها كمان. وين هي؟ طلع شمال. يا زلمة خلينا نايم هذا الحيوان ولا ما يجنني. نروح ال school، بطل بدي school. روح على الأسود. هذه خلقة. Twinkle twinkle little star high ايش had a scammer with a curious. والله ايش صار؟ ايش صار؟ اوه خليته شو اسمه ماكس. okay خليني اصورها. okay شباب خلينا بعد شوي. لا بحز يا زلمة. okay صورتها، دبعتها لمايا، عندي اياها مايا على الماسنجر. ف okay شباب، شباب يعني انا حكيت لكم اللي فات على حسابي يكتب لي تحت بالتعليقات. اذا فات على حسابي، اذا التعليقات هلا كانت مفتوحة اكتبوا لنا هون على التعليقات. هاي unicorn، wow I love unicorn. هو ال unicorn للبنات يعني، okay يعني بس legendary، مش مهم يكون للبنات ولا مش للبنات، بس legendary هو. Twinkle twinkle little star, I wonder what you are. Up above the in the sky, Papa in the sky. Twinkle, twinkle, little star. Twinkle, little star. I wonder what you are. Up above the sky. ساعتين بغني. Okay. اتوقع يا شباب هاي الجوهرة يمكن تخلص بعد 6 ايام، مش عارف. Okay، هذا ال unicorn لمين يا زلمة؟ لمين ال unicorn؟ Okay، لا هاي لا لا trade Come on, man. Hey, come on. عندي مي. شوف صحيح انتوا لسه انا ما عملت لكم جولة ببيتي، حعملكم جولة. Okay شباب، اللي ما بعرف انه لازم تيجي هون وبتيجي ورا هدول الصخور، ورا هاي تضلكم تمشي بتمشي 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 توصل لهون. بعرف انه هون برضه مفتوح، تمشي وتيجي بتطلع لهون. ايه هذا الاشي انا ولا عمري طلعت، بس okay ما طلعتش لهون. اوبا شوف، شوفوا شباب، شوفوا فوق، شوفوا يا اخي العمل اللعبة. شوف هذا cute من قريبة cute. yum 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 yum. شوف فوق dragon. شباب عمركم شفتوا تنين بيطلع مي بدل نار؟ ولا انا ولا عمري. What شركة PK XD، ايش دخل PK XD؟ شركة التطبيق. What is this؟ Dragon بيطلع تم، ايه تم dragon بيطلع مي من تمه. What؟ How I can't believe it. ما بعرف شو يعني، حكيت لكم مليون مرة اللي ما بعرف شو يعني I can't believe it، يعني مش قادر اصدق. خلاص يا حمزة، كم مرة قلت لهم؟ والله ماني داري. يلا يا زلمة طير. Wow زلمة فيش ثقيل معاي. ياهو ياهو، اتوقع لازم اكبس. طير. يا زلمة يا زلمة، ها ها على الفاضي ما بتشتغل. هذا خربانة خربانة يا زلمة، ياهو خربانة. جيب هاي جيب هاي. Boing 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 boing. Okay خلص خلص. Okay خلينا نودي حيوان على البيت احسن. Okay شوي شوي برجعكم. Okay شباب رجعت لكم. طبعا لا لا طير يا زلمة، ما بطير، ما عنديش ايش بطير. طيري طيري يا عصفورة، أنا مثلك حلوة صغيورة. طيري طيري يا عصفورة، أنا مثلك حلوة صغيورة. طيري. Okay خلاص. شباب إذا بدكم إياني أعملكم جولة ببيتي اكتبوا لي في التعليقات. هذا الشيء إذا التعليقات فاتحة وانتوا شفتوه بالصور، صورت لكم بيت غرفة واحدة بس البيت كله لا ما شفته، مش زي هذاك. طبعا هاي اللي حطيتها فوق زي هذاك البيت، بس حبيت ما احطش زي هذاك البيت، يعني بس حطيت هذيك زي هذاك البيت، زي هذاك، هاي زي هذاك البيت، فهمتوا علي؟ اما هذاك انا هذا البيت ما حبيتش اقلده زي هذاك البيت، بس قلدت هاي، فهمتوا علي؟ Okay ان شاء الله. تعال تعال. اوبا با sky. صحيح يا شباب، انا طبعا بس مش ماخذ كتير عن الهاي، مش ماخذ كتير اشياء لسه، لساتني باول. فانا يا شباب ما حاخذهم كلهم على طول، يعني اخذ هاي بعدين هاي بعدين، لا راح اضلني اجمع نجوم لحد ما اوصل لا ست شو اسمه 660، بعدين باخذهم واشوف شو راح يصير. على حساب الانكا فيك HR اعطيته هذا الخالي ممتاز، حكيت له بس توصل للبيضة بدك تعطيني اياها. هو ما بعرف كتير ل Adopt Me، وانا بحكي له انه البيضة الذهبية، عشان بحكي له انه البيضة الذهبية مش نادرة كتير، عشان هيك هم ما بيعرفوا. انا بحكي له هيك بس عشان يعطيني اياها لانها حلوة وانا عمري وصلت لها. okay طبعا هي شوفوا المصاري 544. طب اسمعوا شباب، وانا ليش بجمع مصاري؟ ما بعرف. I don't know. I don't know. okay طب هلا نحط استنى استنى استنى، إيه، الو الو، نحط هون صير 600 والله ماني داري، بس نحط 700 ولا يلا 700، 700. شو كم صار عندي؟ قول لي والله أنا تقريبا ناخذ زيادة 8، ناخذ زيادة 8، نشيل يعني 600 607، أتوقع 607. حط زائد 84، 84، حط هون 84 زائد 7 50، لا 50، 52، 53، 54، 55، 52 وصار عشان يطلع 1000 بالضبط. okay طب هلا اذا اخذتهم كلهم، استنى اصبر اصبر، ها اخذتهم. okay كان عملت هاي الحركة من قبل. 691 كان اخذتهم كلهم، صار عندي 1000. easy، اهبل انا. okay شباب ما بعرف، بس اكتبوا لي اللي اخذ الحساب بسرعة يكتب لي تحت. هسه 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 بقول، مش بعدين ولا هسه بقفل الفيديو. شوفوا هسه ماليش خص. okay بمزح معكم، بس وقت ما بدكم انتوا اكتبوا، بس مش تضلكم لبكرة وبعد بكرة، لا اليوم يعني، بس الوقت المحدد اللي انتوا بدكم اياه. يا عمي انتوا كلكم اساطير، كلياتكم يا شباب اساطير. Twinkle twinkle little star. okay اتوقع يا شباب انه هون حنكون وصلنا لنهاية الفيديو، بس ما بعرف انا ليش صورت. ايش مكتوب؟ استنى استنى، ايش مكتوب هون عند الدال؟ استنى، في اشي مكتوب على الدال. strong ده lucky، حظ موفق مكتوب. أنا من هنا وبس. هون هذا الحلقة، أتمنى عجبتكم، لا تنسوا ال like واشتركوا بالقناة إذا ما كنتم مشتركين، طبعا على الانستغرام في PK XD. وبس، مع السلامة، bye.